ضروري اللي بغات تتزوج لاوروبا. هذا حسين قال لي في عمري 26 سنة من ايطاليا، قال لي انا بغيت شي وحده بنت بلادي او لا تكون نيت في اوروبا. قال لي الا كانت في بنت بلادي في المغرب فيكون عمرها من 25 حتى 27 28 ماشي مشكل، او لا 24 ل 26 ولا 27. فقال لي تكون عزبه، تكون beau gosse، تكون طويلة، يعني يكون الطول ديالها مترو و65 الفوق حتى المترو 72، هو الطول ديالو مترو 85. قال لي الا كانت مهتمة وبغات تتزوج وبغات دير دارها، وقال لي انا بغيت نتزوج في اقرب وقت وبغيت ندير داري في اقرب وقت. قال لي انا الا جيت من ايطاليا فغادي نجي نقاد اموري في خطره واحدة، يعني غادي يدير خطوبه وعقد زواج وكل شيء. فاللي مهتمة تواصل معايا في الواتساب، اللي الرقم ديال الواتساب هو 00212 6 34 17 00.